طبعا احنا كل مرة نبدا vlog نا من نفطر، بس اليوم ان شاء الله من السحور راح نبدا ال vlog من السحور. خليكم ويانا. والسلام عليكم، اهلا بكم متابعينا غاليين، شلونكم؟ شلون صحة؟ رمضان كريم، صيام مقبول ان شاء الله. اليوم ان شاء الله، طبعا هسه شوفوا استوني جينا جبت صمون شوية السحور، وان شاء الله اليوم عندنا vlog جديد، ال vlog رمضاني جديد اليوم ان شاء الله، وخليكم ويانا. والله ما بلغنا ليلة القدر، بمناسبة انه البارحة كانت ليلة القدر، ان شاء الله بلغنا وتقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. فالحمد لله والشكر. هسه كملنا وهسه جبنا سحور، وان شاء الله نرتاح للصحة. طبعا كل مرة نبدا ال vlog من الفطور، بس المرة من السحور لحد الفطور، فخليكم ويانا وان شاء الله اليوم vlog جديد، خليكم ويانا. شلون طيب ان شاء الله على السحر وان شاء الله انا شوي تعبان والله، يعني يمكن يلا نعوض ان شاء الله. هسه نطفي التلفزيون لان حنروح ننام. تدرون باكر لعبة العراق لازم واحد يتحضر لها. الساعة دائما نقول لها روح نام خطيخة ترتاح. بس ان شاء الله حنروح ننام، نرجع لكم غدا ان شاء الله. في امان الله. شباب هسه باليوم الثاني ان شاء الله. هسه ان شاء الله طالعين للشغل الساعة 8، اصبحنا واصبح المجد لله. ان شاء الله طالعين للشغل، يوم الجو حلو شوي مغيم. شبابنا الطيبة جينا المحل، بس الوضعية لقيناها متأزمة اليوم بالمحل، شوفوا الأغراض والأمة مشتعلة هنا. بس إن شاء الله ما أدري والله يمكن أرجع البيت ما بي حيل والله. جينا قلنا صارنا وين جينا للشغل شوي نكمل يعني شغلات، بس لقينا صبغ وما نقدر نشتغل أي شيء. شوفوا كل شيء ما تقدر تشتغل، لا تقدر تنظف، لا تقدر تقوص شيء، هذا كله يأثر. تعرفون الصبغ شوية الجو بعده رطب فما ينشف على السريع. بس ايش حنسوي؟ للبيت ماكو شو، اي تروح لعب. اليوم الدجاجات مالتي اكلنا الف عافية اليوم، دجاج خطية ياكل الف عافية ان شاء الله. القفص مالتي الف عافية ان شاء الله، عيني عافية عافية عافية. وش شبابنا الطيبة، طبعا قعدنا العصرية والحمد لله والشكر، صلينا وكملنا، وهسه ان شاء الله طالعين نفطر اليوم معزوم ببيت خالي. شوف هسه بعد تقريبا ربع ساعة على اذان او اقل ربع ساعة، لا اقل شو دعوة، راح يوذن ان شاء الله، وهسه راح نبدل ونطلع البيت خالنا المعزومين، فخليكم ويانا. هسه ان شاء الله شبابنا الطيبة راح نطلع على الموتور العزيز. شوفوا هذا الموتور بدنا نشد بيه، كنا كملناه الحمد لله والشكر على الاثنين، يعني جديدة موديل 25 تايجر، هي سونيك يعني بس 4 gear يعني مو 5 gear، بس هي تايجر يعني اصلا. هاي هنا نشرة بس ان شاء الله 10 دقائق على اذان ما بقى شيء. هذا مالت الدايلم، خيال الدايلم، انا طين الدايلم اروح لك بكربلاء وجهي، خيال دايلم رقم 1 على العراق الله وكيله. هذا هسه شديد فصل كي وارجع اشده، وذنيك الايراني الحمد لله والشكر. هسه ان شاء الله رايحين نفطر ان شاء الله. شبابنا طيب وصلنا ندق الباب ان شاء الله. يا الله اللهم صل على محمد، اللهم صيام مقبول ان شاء الله، وافطار شيء على جميع المسلمين. نعم وين راح تسوون شو؟ إن شاء الله. رمضان يا شهر إن شاء الله. الإحسان، شهر الغفران رمضان. شلون العزيز؟ والصحة؟ زين. رمضان كريم. رمضان كريم؟ رمضان كريم. إن شاء الله راح نفطر. وش النوم؟ عافية عافية عافية. إن شاء الله راح نصب هنا اللبن. هنا أيضا التمر. حسون أيضا صايم اليوم، مو حسون صايم؟ عافية عافية بالسبع. بس إن شاء الله راح نفطر. صيام مقبول إن شاء الله. جاي. صيام مقبول. جاي مقبول. طيب. هي تاكل كل ترى فيها واحد. كان سيخفي وذكرنا ان شاء الله أيام ان شاء الله. وحياة في بيتك الطاهر لمن استزاد بإحسان. حسوني سبع عافية، قبل سبع عافية. قبل اي والله. في طرف هسه شباب طيبة، سبحنا وصلنا الحمد لله والشكر، كملنا هسه ال vlog لهنا نكون وصلنا لنهاية ال vlog. وهسه شوفوا طبعا المنظر حتى نكون مستعدين للصلاة، وإن شاء الله صيام مقبول، وشهر يعني شهر رمضان قرب ينتهي، يعني إن شاء الله اللهم اجعلنا من الفائزين بهذا الشهر الفضيل. okay شوفوا طبعا هنا، فهنا نكون وصلنا إن شاء الله نهاية الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم، ورمضان كريم وصيام مقبول إن شاء الله. وبعد لنا vlog واحد قبل العيد إن شاء الله، راح نسوي لكم vlog قبل العيد وينتهي عاد، يعني مقاطع رمضان كلها تنتهي ان شاء الله. ان شاء الله عاد الله علينا وعليكم بالخير والصحه والعافيه. ف okay اذا كان الفيديو عجبكم، كان معكم الصراحه، يعني الخير، رمضان كريم وصيام مقبول، في امان الله.